السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تبقوا كويسين وبخير يا رب. اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. زي ما تعودنا قبل اي فيديو نترحم على والدي ووالدتي وعلى اموات المسلمين اجمعين. ربنا يا رب يرحمهم ويسامحهم ويغفر لهم ويجعل مثواهم الجنه ويصبرنا يا رب على فراقهم، امين يا رب العالمين. يلا بقى نخش على الفيديو بتاعنا ونشوف احنا النهارده هنعمل فطار ايه مع بعض. يلا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونشوف هنعمل ايه النهارده مع بعض. انا قاعده زهقانه ومش عارفه اعمل ايه، لقيت طبق بانيه عندي في الفريزر، فكنت فاكره ان انا بصور الفيديو لقيته مش بيصور للاسف. التوابل بتاعتي معايا الاول نص كيلو من البانيه اهو. استنوا بس اصفي من الميه عشان بعد ما غسلت عمل الميه تاني. الله اكبر، الله اكبر. معايا نص كيلو من البانيه بتاعي اهو، مغسول طبعا كويس. معايا التوابل بتاعتي ايه النهارده؟ التوابل بتاعتي بسيطه جدا، شويه ملح، شويه فلفل اسود، شويه اللهم صل على سيدنا محمد كاري، مكعب من الماجي. هتحطي ماجي في قلب التتبيله بتاعت البانيه اهو، جربي. وبتاع دون، ومعلقه من البابريكا، معلقه صغننه اللي هي بتاعت الايس كريم دي. هتحطي انت لو المعلقه اللي انت بتحطي بيها السكر هتحطي بقى ايه شويه صغيرين. تمام. معايا ايه تاني؟ هقول لك بقى على سر انا شفته لحد تاني او وجربته لقيته ما شاء الله تحفه. عشان حرام ما بقاش بنسب كل حاجه لنفسي، دي انا شفتها فعلا في فيديو وايه هعملها معاكم النهارده وهتعجبكم ان شاء الله زي ما انا عجبتني هتعجبكم باذن الله. بصي بقى، ده البصل اللي انا فرزته معاكم، مش فرزته لما كنت بعمل التتبيله بتاعت بتاع ده الستيك. لما عصرت البصلايه رحت شايله، خدت الميه بتاعتها البصلايه وشلت التفل بتاعها ايه في الفريزر. قلت عشان لما اجي اعمل بانيه ادي ايه نفع، اطلع منه كده. تمام. ادي بصل اطلع كده منها حته ولا حاجه واروح ايه شايله الباقي في الفريزر بدل ما كنت ارميه يعني، فهمتوا؟ اهو نشيل بقيتها برده تاني في الفريزر اهي. يبقى ديت ايه دي اللي انا كنت عاملاها معاكم ساعه لما كنت بعمل التتبيله بتاعت الستيك. ساعتها ضربت البصلايه في الكبه وعصرتها وخدت الميه بتاعتها وشلت التفل بتاع البصل ده فين في الفريزر. يلا يبقى احنا هنا عملنا ايه؟ حطيت مكعب من الماجي وبابريكا وشويه فلفل اسود وشويه توابل الفراخ اللي هي البهارات بتاعت الفراخ، واللهم صل على سيدنا محمد. وهحط الملح معاكم، واهم حاجه حطي مكعب الماجي. تمام. احط بقى ايه دي بقى المعلقه السر اللي هي بتخلي فعلا التتبيل يعني الخلطه بتاعتك ما تقعش، اللي هو الكفر اللي بره ما يقعش من على البانيه. حاجه واحده دلوقتي هنضيفها مع بعض هي اللي هتخلي الايه الكفر بتاعنا ده ما يقعش من على البانيه. ايه هي؟ هنحط معلقه من الدقيق. ولو وصلت لغايه هنا اجبري بخاطري كده بالدعوه الحلوه واللايك الجميل واشتركي في القناه لو اول مره بتشوفيني، فعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. دقيق اهو، احط معلقه تاني. يعني هنا السر في معلقتين ايه معلقتين دقيق. تمام. بس كده خلاص كده. هتبقى شويه الملح بتوعنا عفوا. النهارده بقى مش عارفه اعمل ايه والله بجد، زهقت. كل يوم بقى اقف اعمل اكل، فبيني وبينكم خلاص زهقت. هعمل بقى شويه بتاع ده ملح. هعمل شويه ايه اللهم صل على سيدنا محمد بابا غنوج، يعني وحشني بصراحه كان نفسي اعمله، فهعمله دلوقتي برضو معاكم. انا غسلت البتنجان بتاعي بس ميه عشان خاطر التتبيله. انا اقول لكم اجيب حبه لبن احسن، وانا بحب احط لبن عندنا. بيني وبينكم لقيت ايه زبادي في التلاجة، قلت نحط ايه نص كوبايه زبادي كده اهي، نص كوبايه الزبادي اهي بتاع التتبيله بتاعتنا دي. تمام.
هو ايه اللي انت العك اللي انت عماله تعكيه ده يا حبيبتي؟ يا حبيبتي ده مش عك. انت لو عندك لبن رايب كمان حطيه على الخلطه اللي انا عاملاها دي، والله العظيم بتبقى تحفه. بتاع ده الزبادي بيطري الانسجه بتاعت زي اللبن بالظبط، بيطري الانسجه بتاعت الايه الفراخ بتاعتي. تمام. طبعا عايزه شويه ميه، هنحط دلوقتي شويه ميه. يبقى احنا حطينا زبادي. لو عندك الكوبايه كامله حطيها، انا حطيت نص كوبايه بصراحه، وهكمل شويه شويه ميه صغيرين بسم الله لغايه لما اوصل للقوام اللي انا عايزاه. لو عندك اللبن اللي هو انا بقولك عليه الرايب برضو بتخلي الانسجه بتاعه الفراخ بتاعتنا برضو طريه وحلوه. قلبنا كل يا اختي المكونات كلها اهو، نبدا نقلب لغايه لما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه، ولا هو تقيل قوي ولا هو خفيف قوي. تمام. يا قلب اختك لو وصلت لغايه هنا وتقولي بخاطري بالدعوه الحلوه، اول مره بتشوفيني زي ما بقولك على طول وتقولي بخاطري كده الدعوه حلوه، اشتركي في القناه لو اول مره بتشوفيني وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. هنجيب بيضايه بقى، ادي البيضايه لسه تقيله قوي، فانا مش عايزاها تبقى تقيله قوي كده. اهو الزبادي باين ولا حاجه؟ الزبادي مش باين معانا خالص اهو، عشان محدش يقول الزبادي مش عارفه ايه وهيبقى باين ايه. لا مش باين اهو. جربي مش هتخسري حاجه، هتدعيلي بعد كده. عندك الزبادي حطي اللبن، هنخفها بقى اكتر بالبيضه بتاعتنا. بس يا ست الكل خلاص كده خلصنا الخلطه بتاعت البانيه. هنعمل بقى شويه بانيه وبابا غنوج، وهنعمل شويه رز بسمتي. فكر ده انا مش هعمله معاكم، انا كل اللي انا هعمله معاكم هعمل البانيه معاكم. تمام. وهوريكم في الاخر خالص الاكل زي ما بعمل كل مره، لان الاكل كله انا عملته معاكم، وانا الفيديوهات بتاعتي بتبقى طويله ومش بعرف زي ما بقول لكم يعني اضغط الفيديو بتاعي واخليه بقى قصير، ما بعرفش. قلت لكم كذا مره اللي يعرف او اللي بيعرف يقول لي اعمل ايه عشان خاطر الفيديوهات بتاعتي ما خليهاش تبقى طويله. انا بزهق قبليكم عشان خاطر بيزهقني في التحميل بقى، ما بينزلش على طول. يعني انا مصوره فيديوهات قد كده وبرده مش عارفه انزلها عشان طويله جدا. خد بقى قطع البانيه بسم الله الرحمن الرحيم، وانا هقلب بايديا دلوقتي عشان ما حدش يقول لك ياي بتقلبي بايدك ياي، طب بشوكه ولا بمعلقه؟ لا يا حبيبتي انت في بيتك ما بتشتغليش ولا بشوكه ولا بمعلقه، مش عشان قدام الناس هتشتغلي بقى فاهمه يعني لا انا ما بحبش كده بتجملي. لا انا زي ما بشتغل في بيتي انا زي ما بطلع للناس وبشتغل. تمام. انا رغيت كتير قوي، انا حاسه ان انا رغايه، بس انا بحبكم وبحب اتكلم معاكم. دي يا اختي اهي البانيه بتاعي كله اهو بايديكي بقى، ايديكي نضيفه طبعا بسم الله اهو كلها في الخلطه بتاعتنا ديت. هنغلف كل البانيه كله كده اهو بالتتبيله اللي احنا عملناها، وهتدعي لي باذن الله باذن الله، والايام المفترجه انت هتدعي لي طريقه جامده جدا باذن الله تعجبك. بصي انا مفيش طريقه عملتها لك غير وهي فعلا والله العظيم تحفه، عشان ما تقوليش طب ما انت كل مره بتطلعي تقولي لنا كده. والله العظيم كل مره فعلا انا بقول لك على حاجه بتطلع ما شاء الله تحفه. انا مش بقول لك عشان مثلا اعمل فيديو واخد مشاهدات ومش عارف مين، لا والله العظيم انا فعلا بعمل معاكم الحاجه بالحب وبتطلع والله تحفه. طب دلوقتي انا هعمل عليكم بالسليك واحطها على الثلاجه كده لغايه لما اجي اشتغل. تمام. مش الفيديو يطول عليكم قوي وانا مش عايزه الفيديو يطول عليكم. انا البتنجان بتاعي اهو هنعمل بقى البابا غنوج، هحطهم على النار يشربوا كده. تمام. وارجع لكم بقى
واحنا بنقلي البانيه. يلا تروحوا كده ولا كده. رجعت لكم تاني اهوت. خلاص بقى انا بعمل الفطار اهو. جبت البانيه بتاعي والبقسماط. بسم الله. خلاص بقى نعمل الفطار عشان المغرب خلاص قربت. انا بحب بقى احط البقسماط واحط عليه ايه فيجيتار. تمام. احط الكيس من الحار اهو واحط الكيس عادي. انا هحط كيس حراق وكيس لا. بحب احطهم على شويه البقسماط بتوعي كده. وده اللي مش اللي هو ده ايه العادي اللي من غير مش حار خالص خالص. يعني دوت ايه مش حار. تمام. هحط بقى الايه اللي هو الفيجيتار العادي اللي مش حار. وهقلبه ولا هحط بقى عليه دقيق ولا اي حاجه. وكل اللي انا هعمله هو اللي انتوا شايفينه ده. احط الفيجيتار كده اهو على البقسماط. بسم الله. واقلب. ولو وصلت لغايه هنا اول مره بتشوفيني اشتركي في القناه وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. ويلا بقى اكبروا بخاطري كده بالدعوه الحلوه لاختكم كده من قلبكم. وشيري الفيديوهات على قد ما تقدري اهو. بس كده. دي بقى ناخد بقى من الخليط اللي احنا عاملينه ده اهو بتاع الايه البانيه اهو. بسم الله. هناخدها كده اهو على ايه على البقسماط بتاعنا. طبعا احنا حاطين البضايه مع الخليط اللي احنا عملناه. تمام. عايزه اقول لك تحفه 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 تحفه. انا حمرت البطاطس بتاعتي وعملت الرز بتاعي وظبطت كل حاجه وعملت شويه سلطه وايه وظبطنا الدنيا كلها الحمد لله. ما فيش الا البانيه بس هنقليه وكده يبقى تمام. او يبقى الفطار بتاعنا جاهز. وعملنا العصير كمان. ضربنا الجوافه في الخلاط وظبطنا الدنيا والحمد لله. نفضي بس كده من البقسماط اهو. ناخد من الخليط على هنا على طول اهو. هعمل كل بتاع ده البانيه بتاعي كله بنفس الطريقه كده وارجع لكم تاني عشان الفيديو بتاعي زي ما قلت لكم ما يطولش عليكم اكتر من كده. تمام. اهو. بصي بتضغطي بس عليه كده اهو. البقسماط بيمسك فيه وكله بيبقى زي الفل. خلاص كده ننفضها. اعمل بقى انا كله وارجع لكم تاني. خلاص كده خلصتهم. بصوا بقى بعمل ايه. بسم الله. برجع كده بفردهم اهو. بفرد القطعه بتاعت البانيه اللي انا عملتها ديت اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بفردهم كده واجي بقى لاول واحده انا اشتغلت فيها. ده الطبيعي بتاعي والعادي بتاعي اللي انا بقوله لكم على طول. نبتدي باول واحده اشتغلنا فيها. يعني اول واحده حطيناها في البقسماط هي اللي احنا ايه هنشتغل بيها. تمام. هي كانت اول واحده. هي بسم الله هي دي اهي. الزيت عندي سخن عشان كنت لسه بقلي البطاطس. ما تبصوش بقى للبوتاجاز. البوتاجاز طبعا انا كنت لسه بعمل عليه حاجات اكل وحاجات فمش نضيف. هنقلي كده البتاع دوت بتاعنا. انا لو وصلت بقى لغايه هنا اكبري بخاطرنا كده بالدعوه الحلوه. بس ايه بسم الله. تبتدي باول قطعه انت اشتغلتي فيها. يعني اول واحده حطيتيها في البقسماط هي اللي تشتغلي بيها. تمام. اللايكات بتاعتكم الجميله والدعوه الحلوه بتاعتكم. يلا تعليقات كده اكبروا بخاطر اختكم كده بالتعليقات الحلوه واللايكات بتاعتكم الجميله. ولو لسه اول مره بتشوفيني بسم الله الرحمن الرحيم. اول مره بتشوفيني اشتركي في القناه وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد.
جربي الوصفه بتاعتي بتاعت البانيه دي هتعجبك ان شاء الله. بصوا بيتنفخ ازاي، شفتوها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بيتنفخ ازاي. نجيب بقى الطبق اللي هنطلع عليه. هنطلعه طبعا هو لونه كده ذهبي وحلو كده، نروح مطلعينه. اوعي تحرقيه، خلي لونه يبقى ذهبي زي ما انت شايفه كده اهو. دي تقريبا كمان، وهبتدي اطلعه واحط طبق تاني غيره واوريهولكوا بقى بعد ما اخلص، عشان الفيديو زي ما بقول لكم دايما عشان الفيديو ما يطولش عليكم اكتر من كده. انا خلاص انا هطلعه وهو لونه زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله ذهبي حلو كده. هطلعه تمام وايه، وهرجع لكم تاني بعد ما هغرب بقى الاكل كله كده خلاص اهو. خلصت البانيه بتاعي اهو زي ما انتم شايفين، ولا الكفر بتاعه وقع من عليه ولا اي حاجه. شايفين ما شاء الله عامل ازاي، تحفه والله العظيم، تحفه تحفه تحفه. والرز بتاعنا هو اللي انا قلت لكم عليه، الرز البسمتي. بصوا شكله جامد جدا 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 جدا. ولا بقى البابا غنوق الفظيع، غنوق ولا غنوج، غنوج تحفه. بصوا شكله. شويه البطاطس المحمرين، شويه السلطه الجامدين اهو، شايفين ملهوش حل. ده كان جلاش باقي عندنا فحطينا جنب الاكل، وده العصير بتاعنا جوافه باللبن. وادي فطارنا النهارده اهو. يلا بقى إيه، لو وصلتوا لغايه هنا اجبروا بخاطري كده بالدعوه الحلوه واللايك الجميل، واشتركي في القناه لو اول مره بتشوفيني، وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. بصي البانيه تحفه ازاي والله العظيم، الكفر بتاعه ما وقعش منه ولا اي حاجه ما شاء الله، جامد جدا جدا جدا. انا مش عارفه اوريهولك عشان انا ماسكه التليفون بايديا وبصور، مش عارف ايه اوريهولكم، بس هو انا عايزه اقولك اعتمدي الوصفه دي، تحفه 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 تحفه. يلا استنوني بقى في فيديوهات تانية كتير جايه ان شاء الله.